صباح النور، عسلامة البنات. اليوم حبيت نوريكم مشترياتي فما هما الحق المشتريات معناتها شريتهم انا، وفما كادوات كادوات الحق هديتهم لي. هي الحق كيف اختي جارت، اللي هي جارت اختي، الحق نحبها برشا والحق تو تشوفوا شهدت لي وتو تحكموا. وهوني حضرت قايوتي باش نبداو على بركة الله. نبداو بهذوما، خديتهم بارفوا. اول حاجه البرسلي هديه مزيانه برشا، شفتوا كيف حقا حلوه، عجبتني على الاخر. هذه كتمشي سبور تمشي يعني بريسك نتاع كل نهار. والحاجه الثانيه اللي هي نفسي انا ترى حق مزيانه كيف من بارفوا. خديت السلسله هذه وخديت معها البلالة نتاعها والبراسلي. هاي البراسلي توا حلوة ياسر. خديت مع البلالة هذوما شفتون. وهذوما هكايا براسلي اخرى من كيف نتاع البلالط حلوين الحق، عجبوني. وخديت الساك هذيا هكا تروس من مانجو باش نحط فيه الاكسسوارات. تو نوريكم الاكسسوارات اللي خديتهم من مانجو. اول حاجه الخاتم هذيا حلو ياسر الحق، عجبني على الاخر. تو نوريهولكم شفتوا محليفه في اليدين مزيانه على الاخر، عجبني الحق. وخديت عليهم البلالط هذوما حلوين برشا، ميم ستيل تحسهم. شفتوا مزيانه ياسر الحق، ستيل هذا يعجبني على الاخر هنا. وشريت كيف هذه احسن معناتها عجبتني على الاخر. السلسله هذه تهبل، شريتو محليها تهبل على الاخر. وشريت معهم البلالط هذوما حلوين زيدا. هما في الاكسسوارات اللي شريتها مش هما كادو الحق، مزيانين على الاخر. شريتهم لي نجم تقول اختي حتى هي الحق. توا نمشيو زيدا كيف هذوما وديتهم لي صاحبة اختي. توا هذه شلاكة هذه من ايتام، زيدا شريت بيجامة زيدا سمحة عجبتني على الاخر. هي هكا خلعة مع شورت ماشي ظاهرة بالباهي، والشورت نتاعها هذيا حقا عجبتني على الاخر. انا الستيل هذا نحبه ياسر، والكاليتي نتاعها تهبل مش نورمال، باردة وسمحة على الاخر. اوكي هكايا باش تظهر اوضح، سمحة ياسر وفيها الديتاي نتاع الخلعة الحق عجبني. تو نوريهولكم كيفاه بالتالي. لقيتوها سمحة. وخديت زادا من ايتام نويزات هذيا، وخديت زادا من كيابي الجيب هذايا حلو ياسر، ملبوس مزيان فيه الفازة هذيا هكا تتحكم فيها انتي الفونت. ريتو كيفاش
مزيان على الاخر. حق ما مازلت ممكن ناخو عليه خلعة ولا بيل في البلان، مازلت ما نعرفش. وزيدا خديت من الكيابي هذوما نتاع الدار هكا سميحة على الاخر، والكوطون نتاعهم مزيان برشا برشا، ملبوسة زيدا حلوة سمحة الحق عجبتني. خديت واحدة اخرى تو نوريها لكم، هذه الثانية بلو مارين مزيانة برشا برشا سمحة الحق، الكوطون نتاعهم عجبني ياسر. وخديت البيل هذيا ستيل شميز من هاشاندام، حق حلو برشا عجبتني. الفازة هذه متاع اليدين هكا حلوة الحق، ملبوس مزيان. باش نلبس تحته خلعة بيضة وسروال في البلان، حلوة ياسر الحق عجبتني على الاخر. ومن مانجو الحق شريت 4 روب باش نوريهم لكم. هي روبة هذه احسن روبة عجبتني، كي قصت على روحي مزيانة على الاخر، ريتو محليها سمحة ملبوسة على الاخر على الاخر، عجبتني الديتاي نتاعها سيرتو هذا هكاياز نعرفش شنو اسمه ما خرج السنة برشا، عجبتني حتى كقماش كل شيء حق سمحة برشا فينيسيون كل شيء حلوة برشا. هذه اول روبة، نوريكم الثانية. الروبة هذه الثانية الحق الروبة هذه مانيش مقتنعة بها ياسر، ممكن باش نبدلها كيف الروبة اللي في الفير اما كولير اخر. الفازة اللي ما عجبتنيش هذه هكا، معرفش حسيت روحي مانيش مرتاحة، فهمت خاطر من هون يجي هكا منفوخة ومن تالي كيف كيف نعرفش، حسيت الفوقاني ما عجبنيش حتى طرف، اما من اللوطة عجبتني على الاخر. فيها فونت من هوني هو هكا يجي، هي سمحة معناتها من هوني هكايا عجبتني، اما من الفوق هوني قعدت مانيش مرتاحة ممكنش نبدلها. نوريكم الروبة الاخرى. الروبة الاخرى هذيا مزيانة برشا، تجي معها سنتير، خديت الكل نفس ستيل، خديتهم بريسك معناتها هيك الخارج السنة معهم اليدين حلوة ملبوسة برشا عجبتني، مع سنتير هكايا تجي حلوة سمحة الحق ككولير ككل شي عجبتني. واخر حاجة الروبة هذيا حلوة، الروج متاعها الحق مش كيف من هكايا، روج اغمق شوية منعرفش في الكاميرا يظهر كيف نقولوا دم الغزال لونها مش هكا يعني، حلوة برشا مضخمة باش نعمل معها سنتير الحق. وما زلت ما نسقتش السيكان والصبابط ما زلت ما شريتش الحق. نورمالمون مش نمشي اليوم لأزير سيتي، ممكن نشوف ونرى توا كي نوريكم شنو باش نشري. وتوا باش نوريكم روبة اخرى من اوشيو، منعرفش نطقتها بصحيح ولا غلط. الروبة هي هما كيف ما قلت لكم بريسك ميم ستيل، كيف كيف هذه اللون بتاعها مش هو الفيديو راهو، هذا كيف الاوبرجين هكايا، ريت فاسون يديها عجبني على الاخر، وسيرتو تجي من هنا وتضيق، عرفتو هوني واسع هوني ضيق مزيانه حلوه برشا، راهي في الملبوسه حلوه برشا برشا، والكولير كيف ما قلت لكم مش في كيف الكاميرا، حلو برشا اوبرجين مزيان برشا برشا، لونه عجبني الحق. هذايا من اوشيو. اوكي ان شاء الله يكونوا عجبكم ذوقي. هذوما الكادوات هديتهم لي، هي صاحبة اختي وجارتها واختي زادة في نفس الوقت، ديت لي المقالة هدية مايكل كورس حلوة برشا مزيانة مزيانة برشا. وزادة هديت لي من هوني هدية حلو برشا حقهم، هذوما من مانجو من كيش معناتها كي هكا حطيتهم في الباكويت هذا، هيتو حلوين برشا سمح الفازت هذا الكاري عجبتني على الاخر، حلو ديتاي نتاعو حلوين برشا برشا.
كيفاش حق عجبني برشا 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 زيدا. وزيدا الطالون هذايا الحق لونه بلي نقولكم روعة، حبيته على الاخر على الاخر. كيف زيدا من مانجو. معرفش كي وريتو الفاس هذيا لو برشا عجبني الحق، فرحت بيهم على الاخر على الاخر. هي الحق هديت لي هذوما هكايا والمنقاله، وهديت لي هديه البيل اللي منها شاندام والاكسسوارات، وهذه نتاع اوشيو حق، ونتاع ايتام زادا هديتهم لي هي حق جونتي على الاخر على الاخر. حق فرحتني ان شاء الله ربي يفرحها. كاو هذا من البريسك اللي جدد، وان شاء الله نشري اليوم ونزيد نصور لكم، وان شاء الله تعطيوني رايكم. ان شاء الله كيما العاده نكون خفيفه الظل عليكم. بسلامه.